وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. الله. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. قال خذها ولا تخف سنعيدها